تكفى يا سلمان، تكفى يا الملك سلمان، أبونا وأبو المسلمين وأبو الضعوف والمساكين. تكفى يا الملك سلمان ومحمد بن سلمان ومحمد بن نايف، فمكم الحسيرة الكسيرة شرعة منومة في مستشفى عبد الله وهي سليمة، يتحول للرعاية، يحولها زوجها حايل بينها وبين عيالها، معوقهم بالضرب وبسلوك الكهرب وبتهداد السلاح، مظهرها ومن جيها جارها كل ليل، ومن جيها تركي المعاوي الضابط ومحاطها هنية، وهم قدم لي في الرعاية وجاي تنتقدومه يطارد في وناجح ان يودوني للرعاية، وانا قويت سوية ما بين بناتي وعيالي. وادخل على اللهم عليكم، ادخل على اللهم عليكم، ادخل على اللهم عليكم، اسرعوا لي الفرج، اسرعوا لي الفرج، قل انتهي ولا يجيني شيء ولا بناتي ينتهن ولا ينتحرن. ادخل على الله عليكم بناتي ينتحرن، ادخل على اللهم عليكم بناتي ينتحرن من فرق امهم، زد هنا يا سلام. ادخل على اللهم عليكم لا ينتحرون بناتي. جد ذبح أكبر عيالي وشب فيه، وحسبي الله والنعم الوكيل، حسبي الله والنعم الوكيل، حسبي الله والنعم الوكيل. بخيركم فظيع. وأنا عانوني في غرفة واحد في الجراحة مستشفى عبد الله بن عبد العزيز عزه الله في بيشه، وعجلوا لي الفرج من عند رب العالمين.